الطقس مضطرب بعدة مناطق. مديرية الأرصاد تتوقع في نشرة خاصة من الدرجة البرتقالية استمرار تساقط ثلوج بالمرتفعات على علو 900 متر. سمك التساقطات إلى غاية 6 من صباح غد سيتراوح بين 30 و 60 سنتيمترا بإفران صفرو بولمان خنفرة قرسيف وتازة، وبين 10 سنتيمترات و30 سنتيمترا بالحسيمة مدل التورير تجرادة برملال الزلال تنغير وورززات. في النشرة الخاصة أيضا تساقط أمطار قوية طيلة اليوم وإلى غاية 5 من مساء اليوم أيضا بتازة صفرو فاس تورير تدريوش بركان ووجدة، مع هبوب رياح قوية نسبيا على الريف الأطلس المتوسط والشرق. سرعة العواصف ستتراوح بين 60 و 75 كيلومتر في الساعة.